السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، امور مزيانه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. جيتكم بواحد الفيديو جديد ديال واحد التطبيق ديال الربح، تطبيق ربح عمله الجليد، عمله ال ice، بطريقة مجانيه. طريقه التسجيل راه سهلة كيف ديما، عندكم الايميل و mot de passe صافي، وكتدخلوا كيعطيكم الواجهة ديال التطبيق بحال هكا. هنايا عندكم هاد العلامة ديال تحت، هاد العلامة هادي كتكون زرقاء في الاول ياك، ملي كتبغيو تخدموها كتبقاو تبركوا عليها واحد جوج ثواني ولا 6 ديال الثواني، كتبركوا عليها بحال هكا وتبدا التعديل، كتبقاو باركين تبدا التعديل. هنا اش كيعطيونا؟ هنا كيعطيونا التوقيت اللي بقى، حيت التعديل هذا كتعدلو يوميا، كل 24 ساعة خاصكم تعدلوه، كل 24 ساعة خاصكم تدخلوا التطبيق، تكليكيو على هاد العلامة اللي وريتكم من تحت تتولي خضراء صافي، التطبيق التعديل راه بدا ياك. واهم حاجة هنايا هي هاد ال adresse هادي، هاد ال adresse ديال المحفظة ديال عمله ال ice، كتلقاوها اما في Trust Wallet ولا في ال MetaMask صافي. وهنايا شنو كاين؟ هنايا بلاصة ال inviter des amis كاين رابط الاحاله، هنا كاين رابط الاحاله، نكليكيو هنا نشوفو رابط الاحاله هنا، صايب copier lien صافي، تصيفط الاصدقاء رابط الدعوة. هاد التطبيق كيفاش كيشتغل؟ كيشتغل كل 24 ساعة خاصكم تدخلوا التطبيق، تكليكيو على هاد العلامة هادي باش تعدل لكم يوميا ياك. وبالنسبة للسحب كتسحبوا شهريا، كيسحب automatiquement تلقائيا بوحدته شهريا كيسحب. السحب تيكون نسبه 10%، نسبه ديال السحب 10% شهريا. مثلا نعطيكم واحد المثال، الا كانت عندكم هنا في المجموع ديال العملات، مثلا عندكم مجموع ديال مثلا العملات شي 1000 عمله ديال عمله ال ice، غادي يوصل لكم منها 10%. نتوما اهم حاجة عندكم هنا هي تدخلوا داك رابط المحفظة ديال عمله ال ice. هذا رابط من كتجيبوه من المحفظة ديال Trust Wallet ولا MetaMask. هادشي اللي كاين، وشكرا لكم على المتابعة.